السلام عليكم، مرحبا، كيفكن؟ معكم يامن ومعكم ابو يزن، معكم يامن وابو يزن. اليوم يزن وسارة ما في. ليش؟ لانه اليوم المقلب بيزن وسارة. يامن رح نحكي مقدمة على السريع عشان ما نطول كثير كثير، مشان بعدين فورا نفوت بالمقلب. هلا اصدقائي حاليا يزن وسارة بالمدرسة، بس يجوا بعد نص ساعة ساعة رح اثبت التليفون هون اشغله واسوي مقلب فيهم. المقلب هو على اساس بدي ابيع دروعة اليوتيوب، درعي ودرع يزن وسارة، تمام؟ على اساس رح نبيع الدروعة، بدنا نشوف ردة فعل يزن وسارة. okay اصدقائي، ما رح اطول كثير عليكم، خليكم معنا، بس يجوا الاولاد بشغل التليفون وبنسوي مقلب فيهم. هلا شو بنقول لهم؟ حطوا لنا like واشتراك. اذا تحبونا حطوا like والاشتراك، وان شاء الله قريبا رح نوصل المليون مشان نجيب الدرع الثالث، هو الدرع الذهبي. شدوا لنا الهمه، تابعوني على قناتي انا، قناتي انا ابو يزن العربي، وهي قناة يزن وسارة، okay؟ تابعونا عليها مشان ان شاء الله كمان نجيب درعين، الدرع الذهبي ليزن وسارة والدرع الذهبي لقناتي انا. قول له ان شاء الله، قول يا رب ان شاء الله نجيبهم. يا رب نجيبهم. قول يا رب. وخلينا بالتعليقات قولوا يا رب ويا رب. يا رب. يلا انتظروا بس اجوا الاولاد بنكمل. مطر مطر ما شاء الله. بهذا الوقت عملت حالي عم بسكر برداية الشباك وشغلت التسجيل الفيديو. يا حبيبي يا قلبي للي، شو عم تسوي انت؟ عم تفرج على الفيديو على التيك توك؟ اوه مو جلسة، اوه معك معك. ايش عم تسوي؟ تيك توك تيك توك، على طول تيك توك، ايش بك؟ ما عندك وظايف؟ لا عندي وحدة بس كتبتها. كتبتها؟ ما عندك وظيفة غيرها؟ لا في. وانت ما عندك كمان؟ وين سارة؟ بابا. سارة وين سارة؟ روح سارة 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 روح. جوا. العبها العبها تيك توك. لا تدرس خالص انت ها؟ ما عندي وظايف. شلون ما عندك يعني؟ شو ما عندك؟ ما عندك ما عندك؟ عم تيجي تقول خمسة ست وظائف تقول ايش بك؟ عندي وحدة بس كتبتها. شو عم تسوي انت؟ عم بكتب جوا وظايفي. كويس، ما خلصت يعني؟ لا ضل شوي بخلص. شوف سارة، سارة بتكتب كثير، تبرك يعني بتكتب ساعة ساعتين، انت ايش بك؟ ايش بك؟ بتيجي 5 دقائق لا بتحضر لي شي مباراة، لا بتلعب بلاي ستيشن، لا بتلعب فيفا، ايش عم يصير معك؟ شي دي تتفرج تيك توك، شو عم يصير معك؟ كم مرة حكينا الموضوع بابا؟ كم مرة حكينا؟ قلنا لكم وقت اللي في عندكم دراسة انسوا التليفونات خالص، ماشي؟ ماشي. عيب ولا؟ هلا ما عندك وظايف خالص؟ ايش رايك نفتح live؟ نفتح live شوي تيك توك؟ انا بقول لك ما عندك وظايف، ما عندك شيء، بنفتح live، بنصور شوي، بنبرك، بنشتغل. عندك وظايف ولا عندي وظايف؟ ما عندي خلاص، نقوم نفتح بعدين نروح. نفتح live؟ صور ولا لا؟ نفتح live هلا. ايش نصور؟ ما بعرف. سيرو خيروك؟ لك هلا مشكلة تعبان وانا. خليني افتح live شغل الساعة. يلا. بس قبل ما افتح live بدي احكي معك موضوع انت واسمه. شو؟ انت وسارة. طيب. يا بابا شوف علي، نحن هلا قناة اليوتيوب تبعيتي انا، انا وصلت 100,000 مزبوط؟ مزبوط. وجبت درع ال 100,000، درع الفضة جبته. صح. وقناتكم انتم كمان وصلتوا 100,000. صح. جبتوا درع اليوتيوب مزبوط؟ مزبوط. يعني صار لنا درعين يوتيوب. درعين شو؟ الفضي. الدرع الفضي. يعني هي تبع 100,000. هلا احنا شو؟ طايلة على مليون ان شاء الله. ان شاء الله. يعني انا هلا قناتي ان شاء الله يعني رح توصل مليون ان شاء الله بك يعني باسرع وقت. إيه بدنا نجيب درع الذهبي، انا بدي درع الذهبي، بدي درع المليون. فهمت علي؟ انا درع المليون بهمني كثير. بس شو اقول لك؟ يعني والله العظيم ما بعرف لكم، حسبي الله ونعم الوكيل. هلا بالنسبة للدرع الذهبي ان شاء الله بس نوصل درع المليون يعني درع الذهبي، هذا الدرع ما راح ابيعه. هذا ان شاء الله بدي احطه بالواجهه. فهمت علي؟ ودرع الفضي قناتي انا وقناتكم انتم، يعني بصراحة انا بعتهم. بعتهم؟ ايه بعتهم. في واحد طلب مني قال لي بدي دروع داك، قلت له ما بحسب يعني هذول دروع قنواتنا. ايه فبعتهم. الزلمة قال لي بدي اياهم، بعته اياهم. هلا انا حكيت لكم كلكم شو تزعلوا، يعني عادي، يعني هو درع راح خلاص. بعتهم للزلمه يعني بعتهم بعتهم؟ الاثنين؟ إيه. راحوا اثنيناتهم؟ إيه. ليش بعتهم؟ بعته بابا. اول شيء يعني اول شيء اعطاني سعر كويس، هي اول شغله، يعني سعر كويس. ثاني شيء يعني انا شو بدي اسوي فيهم؟ يعني حاطينهم بالغرفة زاتين، شو بدي اسوي فيهم؟ بعناهم، الزلمة بده اياهم، قلنا له خذوا. طب الزلمة بده يسوي فيهم؟ بابا شو بدي اسوي فيهم؟ الزلمة عنده قناة يوتيوب، عنده قناتين مو قناة واحدة. نحن كمان عنده قناة هو لإله وعنده كمان قناة اولاده. نحن كمان. كمان نفس الشيء، انت عندك قناة لحالك ونحن عندنا قناة لحالنا. ايه تمام، شو بحكي لك انا؟ الزلمة طلب مني، قلت له طب انت مو عندك قناة يوتيوب وصلت 100000 ووصل 100000 ووصل 150000. ايه ودرع وينه؟ طلب درع، ما بحكي لك، بفكر بوصلك الفكرة. هدي علي، ايش بك انت معصب؟ ما نعصب. ليش معصب؟ ما نعصب. الزلمة حكى معي قال لي يا بيزن انا عندي قنواتي انا وابني وصلنا 100000، طلعت عم بطلب درع يوتيوب، عم بطلب ما عم بيجي، في عنده مشكلة بالعنوان البيت، شو عنده ما بعرف. طلبوا مرة، اثنين، ثلاثة، اربعة، اخر شيء رفضوه خالص. يعني من كثر ما طلب الدرع قام زعجوا منه، قام رفضوا له الدرع خالص. فهو الزلمة ايش يساوي؟ حكى معي قال لي يا بيزن انا زلمة بدي درع يوتيوب، بدي درعين، شو بدك حقهم؟ 1000 دولار، 2000 دولار، شو بدك خذ، بس بدي اياهم. قلت له طيب يا صديقي يا عزيزي، انا اسمي مسجل على الدرع. صح. واسم يزن وسام مسجل على الدرع. قال لي هي ما هي مشكلة، قال لي انا عندي مواد، في مادة ما بعرف شو بسموها هيك، مثل ما بعرف شو هي، تمسح يعني تمسح الاسماء. قال لي انا بمسح الاسماء كلهم وبرجع بكتب كتابه. يعني ما بدي شيء اصلا، يعني مبينة، بكتب مثلا اسم صاحب القناة وخلاص. قال لي بكتب اسم صاحب القناة، يعني بكتب اسمه هو، وبدي اصور فيديو على قناته اني انا واخيرا وصل لي درع يوتيوب. ونحن؟ لك بابا نحن اجانا درع يوتيوب، الحمد لله احتفلنا فيه وصورناه للعالم وفرجناه للعالم والعالم شافوه مزبوط. خلاص خليه وزة كمان يفرح على حاله، حرام يعني الزلمة الدرع ما عم بيجي لعنده، خليه يفرح على حاله وابنه. بعدين بابا اعطاني مصاري، اعطاني مصاري، اعطاني 2000 دولار. ليش؟ 2000 دولار انت مستوعب؟ 2000 دولار واحد بيها درع؟ يعني قصدك قليل؟ لا مو قليل ولا كثير، بس درع ما بنباع. ليش ما بنباع؟ صرنا سنين يعني نتعب لحتى نجيب هالدرع. صح. إيه تمام، جبناه وشو استفدنا منه؟ اخر شيء جبناه نروح نبيعه ب 2000 دولار؟ جبناه جبناه خلص الحمد لله، جبناه ووصلنا وصورنا عليه وجبناه، وبعدين شو بدنا نسوي؟ 100000 متابع في عالم 5 سنين ما جبتنا، نحن الحمد لله يعني. في عالم 5 سنين، في عالم شهر واحد جبت 1000، شو دخل؟ ما لا لا في عالم شهر، في عالم بيوم، في عالم ب10 سنين ما بتجيبها. تمام، اعتبر ب5 سنين جبناه، شو يعني؟ نحن جبناه بسنتين، بسنة. بسنة شو المشكلة؟ ايه بس 100000 متابع بتبيعها ب 2000 دولار؟ ما بعت القناة، أنا ما بعت القناة. يعني بتبيع الدرع. لك أنا بعت الدرع، الدرع شو دخل القناة؟ إيه بس هدول العالم ضافوا. أنا عم بقول لك لو باعت القناة ب 1000 دولار بقول لك بجوز قليل. ممكن، أنا بحكي على الدرع. ايه العالم ضافونا وشاهدوا الفيديوهات تبعتنا like. ايه وحطوا لنا لايكات وتعليقات. تمام، يعني عملوا لنا شيء كله، يعني المشكلة الله يعطي، عم تابعونا إلنا، عم تابعوا فيديوهاتنا، هاش دخل الدرع بالمتابعين؟ طب هو هلا أقل شيء بضل رمز لنا يعني. رمز؟ صح، ذكرى. ذكرى أقل شيء. خلص الذكرى شفناها، اجتنا وشلناها بايدينا وصورناها. اسمها ذكرى يعني. خلص يعني شفنا الذكرى، وبعدين ايه؟ صرنا سنة حاطينه بالغرفة الثانية، شو عم تسوي فيه انت؟ انت متذكر عندنا درع يوتيوب اصلا؟ ما بتذكر، شو ما بتذكر؟ إيه. اهلين متذكر شو يعني متذكر، قصدي شو بدك تسوي فيه انت؟ عندنا شو يعني؟ يعني هلا بس فهمني، اعتبر الدرع عندي هلا، اعتبر هو عندي موجود، شو بدك تسوي انت؟ ما بدي اسوي شيء، بس يعني تمسكوا هيك انت وياه بالشوارع، تمشوا بالشوارع عندنا درع يوتيوب، يعني خلص هي اجى الدرع وراح. الواحد بيفرح. شوف هلا ايام الموزع، انا حكيت له، انا حكيت له من شوي قبل تجونتو، قلت له بابا انا بعت درع يوتيوب، وياما كان جنبي. انا وقت بد الزلمة اجى عندي هون اليوم اخذ دروعه، ياما كان جنبي ما حكى شيء يمن، بالعكس قال لي اخذه اخذه عادي. قلت لك عادي خليه ياخذه. يعني عادي ما في مشكلة، ايش يعني دخيلك؟ يعني هو اجى صار قديم. قديم صار يعني، درع هذا الدرع قديم. ان شاء الله بنجيب درع هذا كبير ذهبي بس نص المليون. ايش بك؟ والله العظيم بدي اشيله عادي. عادي. هي كلها لا ما بدها الزعل. ها شو صار لك؟ شو هي؟ شوفت حديدة. شوفت حديدة. طلع ليش انزعجت؟ ليش؟ ليه انزعجت؟ لك لا تنزعج، قال لي ليه؟ ليه؟ نعم انزعج ليش؟ ها؟ انت شو بقول؟ يا ذكرى لنا ليش يعني تروح؟ ذكرى دخيل الله على الذكرى. دخيل الله على الذكرى. الذكرى هو بتعرف شو؟ الفيديوهات اللي عم نصورها على اليوتيوب، اللي عم ننزلها. هذا بضل ذكرى لنا. إيه تمام، هذا كمان فيديوهات، رمز. اما الدرع خلاص ايش الذكرى؟ هو درع رمز بضل عنا مخبيه. تخيل الرمز انا حاطين هلا بجيبي 2000 دولار كويسة نعيش فيها شهرين ثلاثة. خيو بنفتح قناة جديدة من نص كمان 100000، ايش بك اختراع كيمياء؟ لا اختراع كيمياء. بعدين هلا اهم شيء نشد حالنا، نشد حالنا، نصور، ننزل فيديوهات عشان العالم توصل للمليون. الزلمة اللي اعطيته الدرع خلي يصور فيديو ويرجعنا. ايش سوي؟ يصور الفيديو ويرجعنا. يصور فيديو على الدرع؟ انت مهبول شيء، انت مجنون؟ يقول اجاني ورجعنا. طيب تمسح الاسم؟ إيه؟ يعني يمسحه ويحط اسمه ويرجع يمسح يحط اسمي، شو قصدك معك هيك؟ إيه بده يتعب على الشغل، بده يتعب عليها. لا لا بالضبط، لا بالضبط، ما بالضبط، شلون يعني هيك؟ بالضبط بالضبط، ها؟ يمسح اسم يكتب اسمه. هو الزلمة بده يحطه، بده يحطه على طول عنده على المكتب، ما بده يحطه وين ما قال عنده مكتب. إيه طب نحن كمان بكره بس اجانا الدرع. نحن ما نحطه لا عندنا مكتب ولا عندنا شيء، حاطينه بالغرفة. نحن بس اجانا الدرع مليون، بدنا نحط ثلاثة هون نعلقهم. نحط 1 2 3 بنعلقهم اقل شيء بضل رمز. هلا ايش اللي بدك؟ هلا لا تحكي كثير، خلصنا. هلا بدنا نقوم نفتح live على التيك توك، يلا. ما بدي شيء، وبعته بعته يعني. خلص بعته، اعطيك مصاري حق الدرع. إيش 1000 بدي دولار مصاري؟ يعني بتسوي شي حوالي 30000 تركي. ايش بدي اسوي المصاري؟ بتضل تاكل بتشرب تعيش فيهم تلبس لسنه. انت بتتكلم جد؟ لا مو سنة، سنة كثير. يعني بتعيش لك في هون شهرين ثلاثة اربعة منيحة. بعدين يعطينا عمر. انت كمان بعطيكي مصاري، خلي الدرع حقه شي حوالي 30000 تركي. 15000 لك، 15000 لك. جخو. جخو. انا بعطيكم على 50 ليرة و20 ليرة و15 ليرة، خذوا كل واحد 15000 وعيشوا النعيم. ما بدي مصاري، نحن هيك انا بستغرب شلون هيك بدنا. يا اخي الزلمة طلب مني ما خجلته، يعني زلمة صاحبي رفيقي يا ابو يزن، الله يخليك يا ابو يزن يا ابو يزن. ما بصير هاد درع درع، شلون بيدرع؟ ها؟ هو صارت حديدة طيب. صار 20 مرة انا شفت حديده، حديده ايش بك؟ شوف الحديدة في عالم 5 سنين ما جبتها. يي سوي 5 سنين وفي عالم شهر جابتها، شو دخل؟ ما لا لا ما لا لا ما لا لا الموضوع يعني 5 سنين. خليها تروح، خليها خليها. انت كان لك عادي. ليش عادي؟ صغير ما بيعرف. شوف حديده صغير. شلون انا عادي؟ انت بس تكبر بتقول والله ما عاجبك يعني يا عادي؟ شلون صغير صغير يعني؟ بقول هاي شقفة حديدة وبوعى خلص ما صار، هو ما بيعرف. لا مو عادي، هو صغير ما بفهم، هو اكثر منك. بفهم اكثر مني، ما بفهم. بقول لك لو شفت حديده عادي راحت، يعني شو المشكلة؟ عادي تتعوض. خليها تروح يعني عادي. انا لسه صغير، وانا هلا بفكر كمان افتح قناة ليمن. انا بفكر افتح له قناة خصوصي ليمن واجيب درع ليمن، درع الفضي والذهبي. بعدين هو يبيعه ما يبيعه كيف، انا ما مصلحة فيه. كيف؟ لا يمكن ابيعه. كيف؟ يمكن. يمكن. ايه. هلا انا بعت دروع درعي ودرع يزم سارة، كمان انت بعت درعك ولا؟ ببيعه بجيب مصاري. في مصاري. ايوه. طيب يا موني حبيبي، هلا يامن وسارة زعلوا، زعلوا على الدرع يا حرام، زعلوا على الدرع، هو شفت حديده زعلوا عليها يا حرام. طيب قول له ليزن ساره سامحونا، نحن عم نمزح معكم هلا، نحن عم نسوي فيكم مقلب، مقلب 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 عم نسوي فيكم مقلب، نحن لا بعنا ولا شيء. بس انا ويزن يامن حبينا نسوي فيكم مقلب صغير. انا عم بصور هلا، انا عم بصور، عم بصور، انا عم بصور. ايش بك؟ صدعتك اليوم؟ وين؟ وين درع؟ الدرع اليوم بالغرفة مخبيهم. روح جيبهم، روح هلا ماما اعطيها دروع، روح. بمزح معكم والله، بكون مسجل، انا عم بصور الفيديو. وهي الدروعة. وهذا الدرع يزن وسارة. وهذا هذا يزن عربي. لك لا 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 اعطي. تبعنا. لا هذا انت ما انت، يلا بلوك. تبعك. انا وانت، انا وانت. هيبة يا واحد، شيله هيبة هيبة. هيبة هيبة، خذ هذه لك، هذا هديه مني. هذا من بيع هذا. شكرا، خبيها. بس سيب حالك. بصح اسم هذا. طبعا هو بتقلنا ديروا بالكم عليه لينكسر، خليكم تخبي. هلا هو اكيد ما بنباع، بس انا هذا المقلب اخذته من المتابعين، كتبوا لي تعليق قالوا لي عمول مقلب اولادك انك تبيع الدرع اليوتيوب. ما بروح، هذا الاسم ما بروح، الاسماء هي ما بتروح. هذا اذا بدك تروحه بتحصريه بشي سكينة او يعني بدك تنزع الدرع كله حتى يروح الاسم، ما بروح ما بروح، يعني محفور حفر، ما بعرف شلون. هو مطبوع طبع كتابه، بس شلون اقول لكم بجوز تروح، بس بده ينتزع الدرع. بس انت صدقت يعني انت اليوم؟ او صدقت بروح الاسم او صدقت هالشيء يعني؟ والله هلا نص على نص، شيء صدقت شيء ما صدقت. ايوه. لما قال لي بعته ما صدقت. لما قال لي 2000 دولار صدقت. ليش بقى 2000 دولار صدقت؟ لاني قلت ما بتحسب بيعه ببلاش، هاي اول شغله. شلون بلاش؟ يعني يا بتعطيه ببلاش ما بصير. هذا بجرح هذه بقى. يعني انت قلت لي رفيقك غالي وما رفيقك صديقك يعني غالي. ايوه. فقلت مستحيل اني يبيعه ببلاش. ما ببلاش، انا ببلاش. هو انا قلت مستحيل يبيعه ببلاش. بعدين لما قلت لي 2000 دولار قلت معناتها باعه. 2000 دولار صدقتني. إيه انا حتى اذا طلب مني، يعني اذا اعطاني مثلا مو 2000 دولار، اذا اعطاني 5000 دولار، شو 5000 دولار كثير. ما بنباع اصلا. ما ببيعه. لا ما مو بنباع. لك بنباع، بس ايش بدي اسوي فيه؟ بنباع، بس يعني ما حدا، يعني قليل اللي بيشتروا الدولار، لانه صعب يشتري، يعني صعب يشيل اسم. بس في عالم تشتري. اذا بدي ابيعه ببيعه انا، بس انا ما ببيعه، مستحيل. حتى لو اعطاني مبالغ يعني مال الدنيا، ما يعني ما موضوع مصاري، موضوع هو مثل ما قال يزن في كلمة حكاها، انت قلت لي رمز. هي عبارة اني رمز لأن هديه من اليوتيوب. يعني هذا الدرع اجانا هديه على قناة اليوتيوب، يعني ما يعني اذا بعناه ما ضل قيمة. ما ضل قيمة للمتابعين، ان بعد احنا بعنا المتابعين، بعنا الدرع. فهمت علي؟ فنحن مستحيل نبيعه. انا حبيت امزح معكم بس مزحة صغيرة يعني. مستحيل. فانا هلا بصور قول لهم، قول لهم مبروك المقلب. مبروك مقلب عليكم. الله يبارك فيك. فتوى. موجودة واقف معنا. موجودة، استنى. انت نهار معي ونهار معي. قول لهم نهار معي قول لهم ونهار معي. حطوا like، هلا حطوا لك like. ماشي مردودة. خلينا يوصلوك المليون اذا بدك. الايام جاية، الايام جاية. ايه ايه مالنا في هلا. الايام جاية. هلا خلينا يوصلوك المليون عشان تجيب درع الذهب تحطوه بالنص. انا ما مستعجل، المليون بتجي والايام جاية وبتاكل مقالب خير. لكن قوم من هون صرت.